عن شهادات 27% وال23.5% ونهاية أسعار الفايدة المرتفعة آخر فرصة بأعلى شهادات في البنك الأهلي وبنك مصر. تعال نشوف التفاصيل الجديدة، بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد، وما تنساش تشارك الفيديو على كل أصحابك على السوشيال ميديا لتعم الفائدة. بعد لايك واشتراك في القناة تعال بينا نشوف الفيديو الجديد. والناس اللي بتقول لي ما بيجيليش اشعار من القناه، لان حضرتك لازم تنزل اسفل الفيديو هتلاقي علامه اللايك، اضغط لايك للفيديو عشان يوصلك مننا اشعار بكل الشهادات اللي هننزلها الايام القادمه. تعالى بقى بينا نتعرف على الفيديو الجديد. هنعمل ايه بعد خفض اسعار الفايده؟ سؤال هام جدا من كتير من متابعينا على القناه. في الاول كده تعالى نتعرف ان اسعار الفايده اللي شفناها في خلال عام 2024 ده مش هتتكرر تاني، وده لأسباب كتير، منها بدء انخفاض التضخم، ثانيا دخول السيولة الدولارية مرة أخرى سواء كان بالاستثمار أو أذون الخزانة اللي هي الأموال الساخنة، وأيضا قريبا عودة عائدات قناة السويس مرة أخرى. يعني مش هنشوف هناك تغيرات كبيرة زي اللي شفناها في 2024 و 2023، ومش هنشوف تغير كبير في أسعار الجنيه مقابل الدولار مرة أخرى، وهيكون تغير أسعار الجنيه مقابل الدولار بالارتفاع والانخفاض الغير مؤثر. يعني مش هنشوف التحرك الكبير اللي شفناه يعني بمقدار 20 جنيه مرة أخرى، وده طبعا حسب المؤشرات الحالية، إلا لو قدر الله حصل تغير جديد مرة أخرى. وأيضا الذهب، ناس كتير من متابعينا بيسألونا عن الذهب، مش هنشوف الأسعار اللي شفناها دي مرة أخرى، وده بسبب ثبات أسعار الجنيه أمام الدولار. يعني الارتفاعات دي مش هنشوفها مرة أخرى في أسعار الذهب المفاجئة، لأن الفترة القادمة هيكون في ثبات كبير جدا في أسعار صرف الجنيه أمام الدولار، ويمكن أن يكون هناك انخفاضات كبيرة للدولار أمام الجنيه في الأيام القادمة مع دخول السيولة الدولارية. ولذلك حاليا معظم الشركات والبنوك العالمية بتتوقع انخفاض أسعار الفايدة خلال عام 2025 من 9% إلى 14%. ولكن أنا رأيي الشخصي إن الانخفاض هيكون في خلال عام 2025 في حدود من 7 ل 8%، وهيكون بداية لانخفاض في الاجتماع القادم مع بداية إلغاء إصدار بعض الشهادات المرتفعة، وهي طبعا الشهادات الاستثنائية زي الشهادة 27% السنوية وال23.5% الشهرية، وهم حاليا من أفضل العوائد السنوية في البنوك، وتعتبر هذه آخر فرصة للربط على أعلى فايدة وهي الشهادة 27% أو 23.5%، وأيضا الشهادات المتناقصة العائد 30%، لأن مع اقتراب تخفيض أسعار الفايدة في الاجتماعات القادمة يعني اقتراب إيقاف هذه الشهادات. وأيضا الذهب، هل أشتري ذهب أم أصدر شهادة؟ لك هنا حرية الاختيار، ولكن من رأيي إنك تتنوع ما بين استثمارك في الشهادات وأيضا تستثمر بجزء في الذهب. والفيديو القادم هيكون هام جدا عن استثمارات جديدة تقدر منها تحافظ على قيمة أموالك. كل عليك ان انت بتشترك في القناة وتفعل الجرس واللايك الفيديو وشارك الفيديو على كل اصحابك على السوشيال ميديا لتعم الفائدة. انتظرنا الفيديو القادم هيكون هام جدا، فعل الجرس ولايك للفيديو هيوصلك مننا اشعار من القناة.